السلام عليكم ورحمة الله. اليوم ان شاء الله غادي نكملو في موديل ديال ايشونتيوناج اي استيماسيون ديال الناس ديال اس 3. ف من بعد ما شفنا الغابيل على لي لوا، يعني شفنا 3 ديال لي لوا لحد الان. شفنا لوا بينوميال، شفنا لوا دو بواسون، لوا نورمال. بطبيعة الحال مع لي لوا الاخرين اللي الثانويين هادو هما الاساسيين. اليوم ان شاء الله غنشوفوا لا داينيغ بارتي في هاد لو شابيتر هذا الاول. فغنشوفوا لابروكسيماسيون ديال ان لوا بينوميال باغ واحد، يعني ان لوطخ لوا. دونك كنديرو يعني بحال كنغيرو لا لوا من لوا بينوميال سوا لوا دو بواسون ولا لوا نورمال. فكيكون عندنا واحد لو فاريابل اللي كيشبه لوا بينوميال وحنا كنغيرو ليه لا لوا ديال. بطبيعة الحال باش نديرو هاد التغيير هذا ماشي ديما نقدروا نديرو، عندنا دي كونديسيون. دونك اول كونديسيون واهم كونديسيون هي تكون عندي ان سوبيريور ايكال 30، يعني تكون عندي لا فالور ديال ان. دونك هذاك لو نومبر ديال لي ريبيتيسيون ديال هذيك الاكسبيريونس يكون كبير بزاف، يعني يكون كل ما كان كبر من 30 كل ما احسن. دونك الاهم انه يكون كبر من 30. دونك الا كانت عندنا هاد لا كونديسيون بطبيعة الحال نقدروا، يعني نقدروا نديرو ان ابروكسيماسيون باغ ان لوا دو بواسون. دونك نقدروا نبدلو من لوا بينوميال لوا دو بواسون مع دي كونديسيون وحدين اخرين اللي كيتزادو. دونك قلنا بانه ان خصها تكون كبر من 30، فخاص تكون بي صغر من 0.1، يعني تكون بي هاد لا بروبابيليتي اللي عندنا هنا تكون صغيره بزاف، 0.01 او 0.05 ولا شي حاجه بحال هكا. او لا تكون عندنا ان فوا بي تكون انفيور ا 5، يعني حتى ديك ان فوا بي الا ضربناها في بعضياتهم تكون حتى هي صغيره بزاف. الوغ في هاد الحاله هادي نقدروا نقولوا باننا نقدروا نديروا واحد لابروكسيماسيون ديال لا لوا بينوميال باغ ان لوا دو بواسون. الوغ دونك مني غادي نديرو هاد لو باساج هذا من لوا دو بينوميال لوا دو بواسون، فكنعرفوا بان الا ولا واحد لو فاريابل اكس كيتبع لوا دو بواسون فخاصها واحد لو بارامتر لامدا. فهاديك لامدا ملي غنجيبوها لامدا كتساوي لنا هي ان فوا بي. دونك هي ان فوا بي اللي حسبناها هنايا، اولا نضربو ان فوا بي كتعطيها لينا. داكور. دونك هادي يعني تقريبا ساهله. عندك هاد لي دو كونديسيون هادو، يعني الا تحققوا لك هاد لي كونديسيون فراك كتقول بان عندك ابروكسيماسيون ديال لوا بينوميال باغ ان لوا دو بواسون مباشره. دونك ملي كتبدل لا لوا دو بواسون فراك كتمشي تخدم بلا لوا دو بواسون عادي، يعني كيف ما شرحناها في الفيديو ديالها. دونك باش نفهموها مزيان غادي ناخذ واحد ليكزارسيس دابليكاسيون عاد نشوفوا لابروكسيماسيون باغ لوا نورمال. Donc, نشوفوا l'exercice 5. عندنا dans une entreprise, une machine produit des pièces dont les dimensions doivent être respectées. Euh, عندنا après un premier réglage, on constate une proportion de 30% des pièces défectueuses. On examine 5 pièces choisies au hasard dans la production, soit X le nombre des pièces défectueuses parmi les 5. Donc, شنو عندنا هنايا؟ عندنا واحد لونتربريز كتصايب يعني دي بياس اللي خاصهم يكونوا محددين ليهم، يعني يكون العباره ديالها محدد مزيان. فواحد المعاينه ولا واحد المراقبه لقات بانه 30% ديال هذوك لي بياس كيكونوا ديفيكتيوز، يعني ماشي هما هذوك، يعني ما شادينش العبار ديالهم مزيان. دونك شنو درنا؟ خدينا واحد خمسة او هازار، يعني زدنا واحد خمسة او هازار باش نتيستيو. فقالنا هذوك لو نومبر ديال لي بياس اللي غنلقاوهم ديفيكتيوز من هذوك لي 5 فايتبع واحد لا لوا خاصنا نحدوها. دونك دوني لا لوا دو بروبابيليتي دو اكس. عرفنا انه باش يكون عندي واحد لا لوا كنحدد لي كونديسيون ديالها. بطبيعه الحال هنا راه واضح اش من لوا غادا تكون عندي. فعندي واحد لا بروبابيليتي ديال واحد لو سيكسي ديال واحد ليفينمون هي 0.3، يعني باش نلقاها ديفيكتيوز راه البروبابيليتي ديالها هي 0.3. وغادي نعاود هذيك الاكسبيريونس كنعاودها 5 فوا، يعني غادي نعاودها على 5 ديال لي بياس. فكل بياس غادي نعاود على اكسبيريونس يعني مستقله على البياس اللي من وراها انديبوندون وما كتاثرش عليها يعني بشي حاجه، ونفس لا بروبابيليتي عند كل بياس. دونك غادي نقول بانه اكس راه كتبع واحد لا لوا بينوميال دو بارامتر ان هي 5 قلنا، و دو بروبابيليتي 0.3. دونك هذه هي لا لوا اللي كتبعها لنا اكس في هذه الحاله. دونك هذه ا بي قال لي calculer la probabilité d'obtenir deux pièces défectueuses. Donc بمعنى خصني نكالكيل la probabilité que x égale à 2.
كيف ما شفنا ملي كتكون عندي لا لوا بينوميال عندي دو ميثود، يعني سواء انني نستعمل لا فورميل اللي كتقول لي يعني C de 2 من 5 فوا P اللي هي 0,3 على بويسونس K اللي هي 2 فوا Q، يعني Q هي 1 ناقص P يعني 1 ناقص 0,3 هي 0,7 على بويسونس N موان K اللي هي 5 ناقص 2 هي 3. هادشي بطبيعة الحال راه مشروحين في الفيديو ديال لوا بينوميال، الا ما كنتيش ضابطها مزيان رجع باش تعاود تفكها او لا. دونك هذه لا ميثود الاولى. الميثود الثاني ممكن نستعمل طابلو مباشره. فعندي هاد لا طابل هذه ديال لا لوا بينوميال، فمني كنبغي نحسب واحد لا بروبابيليتي كنجي نقلب عليها هنا. دونك انا عندي نديرو تذكير حتى هي بالطريقه ديالها كيفاش. دونك هنا كان عندي لي فالور ديال ان هما هادو هما لي فالور ديال ان. دونك انا ان عندي دابا هنايا 5. دونك غادي نمشي نخدم في هاد ان كتساوي 5 في هاد لابارتي هنايا. هنا عندي ار هي لا يعني العدد اللي بغيت نحسب فيه لا بروبابيليتي. دونك انا بغيت نكالكيلي بي دو اكس ايكال 2. دونك نختار ار ايكال 2 هي هادي. دونك غتكون عندي لا بروبابيليتي في هاد لا لين هادي. منين غادي نعرف اش من الفالور؟ دونك كنختار حتى بي. دونك ها هي كتب لكم هنايا بي صغيره. فهادو هما لي فالور ديال بي. اشنو بي اللي عندي؟ انا عندي 0,3. دونك كنحدد 0,3 مع التقاطع ديالها مع هذيك لا فالور اللي بغيت. انا بغيت 2. دونك كنمشي حتى لعندها كتقاطع ليا هنايا. دونك هذه هي لا فالور 0,3087. الوغ بي غتساوي ليا قلنا 0,3087. لا كيسيون سي قال لي كاين لا بروبابيليتي qu'il n'y ait pas plus d'une pièce défectueuse. بمعنى خاص تكون عندي او بلس، خاص تكون عندي يعني او بلس اون بيس ديفيكتيوز. بمعنى خاصني نكالكي لا بروبابيليتي كو اكس تكون انفيريور او ايكال 1، يعني او بلس تكون عندي اون بيس يعني واحد او اقل. فشفنا الطريقه كيفاش كنكالكيليو ملي غتكون عندي بي دو اكس انفيريور او ايكال 1. فهنا ماشي بحال لا لوا كونتيني. دونك خاصني نحسب بي دو اكس ايكال عفوا دونك خاصني نحسب بي دو اكس ايكال 0 بلس بي دو اكس ايكال 1، حيت هنا عندي يعني دي فالور فاريابل لي ديسكري. دونك خاصني نكالكيلي هادوك لي فالور كاملين اللي صغار من او تساوي واحد، يعني عندي 0 و 1 هما اللي اصغر من او تساوي. دونك لا بروبابيليتي كو اكس ايكال 0 غنلقاها في الطابلو. نفس الشيء مازال خدام في ان كتساوي 5. مازال عندي بي كتساوي 0.3 وبغيت بي دو ار يعني اللي هي اكس كتساوي 0. دونك غناخد هاد لا فالور هادي 0.1681. دونك هي هادي 0.1681. غادي نزيد عليها بي دو اكس ايكال 1. دونك غادي نمشي نحسب نلقى بي دو اكس ايكال 1 كتساوي 0.3602. دونك 0.3602 وغنجمع هاد لي دو فالور هادو غتعطيني 0.3852. بالنسبه لا دوزيام بارتي عندي ابري ان سكون ريغلاج لا بروبورسيون دي بيس ديفيكتيوز دوفيان 5%. دونك دابا ما بقاتش عندي 30% ولا عندي لا بروبورسيون هي 5%، يعني البروبابيلتي ولات هي 5%. دونك نولي خدام بخمسة. قال لي اون اكزامين ان لو دو 100 بيس حتى هي تبدلات. دونك هاد 100 بيس راه هي ان. دونك ولات عندي ان كتساوي 100 بيس. لا كيسيون ا عندي كالكيلي او دو اكس في دو اكس لامدا دو اكس. دونك لحد الان انا مازال خدام في لا لوا بينوميال. دونك خاصني نحسب او بالطريقه ديال لا لوا نوميال و في تحتيه بالطريقه ديال لا لوا نوميال. دونك كتذكير بالقاعده قلنا بان او دو اكس راه كتساوي ان فوا بي. فمادام انه تبدل لي دابا مبقيتش خدام ب 5 و 0.3. دونك راه ولات عندي واحد لو فاريابل اللي كتبع لوا ديال ان اللي هي 100 و بي هي 5%، يعني هي 0.05. الا قسمتيها على 100 يعني ان شحال ولات كتساوي لي هي 100 فوا بي اللي هي 0.05. بطبيعة الحال 0.05% راه هي 5. دونك دابا ان فوا بي ولات 5. في دو اكس كيفاش كنحسبوها بلا لوا بينوميال؟ كتساوي حتى هي ان فوا بي فوا كي. دونك غتولي 100 في 0.05 في كي. كيفاش كنلقاها؟ حتى هي نذكروا بها كي كتساوي واحد ناقص بي.
دونك غندير واحد ناقص 0.05 عطيني 0.95، وكنكالكيلي هادشي كامل كتعطيني 4.75. هذه هي لا فاريونس في دو اكس. وطلبوا مني ليكارت تيب دو اكس. دونك ليكارت تيب راها كتساوي غاسين ديال في دو اكس. ديما ليكارت تيب هي الغاسين ديال في دو اكس، فكتساوي الغاسين ديال 4.75 كتساوي 2.17. هذه لا كيسيون ا. بالنسبه لا كيسيون بي قال لي فيريفي لابروكسيماسيون دو اكس par une loi de Poisson de paramètres lambda. دونك قال لي واش ممكن ندير واحد لابروكسيماسيون par une loi de Poisson. دونك نذكروا باش ندير لابروكسيماسيون par يعني ديال لوا بينوميال par une loi de Poisson خاص تكون عندي ان سوبيريور على 30 و بي تكون انفيريور à 0.1 او لا ان فوا بي تكون انفيريور à 5. دونك غير وحده من هادو راه كتكون كافيه. نرجع دابا هنا نشوف واش هاد لي كونديسيون عندي ولا لا. ان ولات كتساوي 100 يعني كبر من 30، فهادي راه هي اهم كونديسيون عندي. وعندي انا بي شحال كتساوي 0.05، فراه قلنا خاصها تكون صغر من 0.1. دونك هادي راه صغر من 0.1. كنقول لي الو on peut approximer x par une loi de Poisson يعني دو بارامتر لامدا. خاصني نحدد دابا هذيك لامدا شحال كتساوي. قلنا ملي كندير لابروكسيماسيون بلوا دو بواسون كتولي لامدا كتساوي ان فوا بي، فان فوا بي هي اللي كالكيناها هنايا هي 5، دونك كتساوي 5. دابا ولات لامدا كتساوي 5. نولي الوغ اكس سوي ان لوا دو بواسون دو لامدا ايكال 5. نكملو وصلنا لا كيسيون سي. قال لي كالكي لا بروبابيليتي دوبتونير دو بيس ديفيكتيوز. دونك دابا من بعد ما درت لابروكسيماسيون باغ لا لوا دو بواسون نقدر نستعملها، حيت دابا ملي ولات عندي ان كتساوي 100 ما بقيتش غادي نقدر نكالكي لا لوا بينوميال. فغادي نقول لي بان بي دو اكس ايكال 2. عندي اكس راه كتبع لوا دو بواسون ديال 5. داكور دونك كنمشي مباشره. هادي نقدر نحسبها في الطابلو، غنتعذب معها ما والو، غنلقاها في الطابلو مباشره. فنذكر عاوتاني بلا لوا دو بواسون كيفاش كنحسبو بالطابلو ديالو. عندي هنا هاد لي فالور هما ديال كا، يعني ديك الكا اللي كنقلب عليها، يعني في الحاله حنا عندنا 5 اولا 2، عندنا كا كتساوي 2 وعندنا لامدا هي 5. دونك لامدا عندنا هادو هما لي فالور ديال لامدا كيما شرحنا، وهادو هما لي فالور ديال اكس. دونك بغيت كا كتساوي يعني اكس كتساوي 2 ولامدا عندي ديجا هي 5، دونك التقاطع ديالنا ما يكون في هاد لا فالور هادي 0.0842. الوغ بي دو اكس ايكال 2 راه 0.0842. لا كيسيون دي دابا دونك قال لي كالكيلي بي دو اكس supérieur ou égal à 1 et P de x entre 1 et 3. Alors, donc باش نكالكيلي لا probabilité que x supérieur ou égal à 1 نحطوها بالعيا الاولى بي دو اكس supérieur ou égal à 1. نديرو واحد لو رابيل بالنسبه لا لوا دو بواسون. ما كنقدرش نكالكيلي مباشره لي فالور اللي كتكون عندي فيهم اكبر من او تساوي. دونك شنو كتساوي لي بي دو اكس supérieur ou égal à 1 راه كتساوي واحد ناقص بي دو اكس inférieur strictement à 1. و بي دو اكس strictement inférieur à 1. دونك باش تكون اكس strictement inférieur à 1 راه مبقاتش كتساوي غير زيرو. دونك غادي ندير واحد ناقص بي دو اكس كتساوي زيرو، حيت العدد اللي ستريكتومون صغار من واحد راه هو زيرو، يعني بي دو اكس كتساوي غير زيرو. الوغ دابا خصني نقلب على بي دو اكس كتساوي زيرو، فغتساوي ليا دونك ها هي لا فالور ديالها. دونك عندي اكس فيها زيرو ولامدا فيها 5، دونك هي هادي 0.0067. دونك غادي نحطو واحد ناقص 0.0067، دونك غتعطيني 0.9933. دونك هادي هي لا بروبابيليتي كو اكس سوبيريور او ايكال 1. بالنسبه لا بروبابيليتي كو اكس تكون كومبري اونتر 1 et 3. فاشنو غادي ندير؟ عندي ستريكتومون سوبيريور ا 1 و انفيريور ايكال ا 2. دونك شنو هما لي فالور ديال اكس اللي كاينين ما بين 1 و 3؟ دونك اكس راه ما غاداش تساوي 1، راه تكون ستريكتومون سوبيريور 1 يعني تساوي 2، يعني بي دو اكس ايكال 2 بلس بي دو اكس ايكال 3. دونك حيت 3 داخله في هاد الانترفال.
دونك هادو هما لي فالور اللي عندي، هادو بجوج غنقلب عليهم في الطابلو ونحطهم. نفس الشيء مازال عندي لامدا كتساوي 5. بغيت بي دو اكس ايكالا 2 راه هي اللي حسبناها غير دابا، هي 0.0802، زائد بي دو اكس ايكالا 3 راه هي اللي تحت منها غتكون 0.1404. غادي نجمع هاد لي دو فالور. الوغ غتكون عندي 0.0842 زائد بي دو اكس ايكالا 3 قلنا هي 0.1404. دونك هادو الى جمعتهم غتعطينا 0.6412 اولا 22. هي 22. فوالا هكا غنكون ساليت ليكزارسيس ديالي. دونك لا بروبابيليتي ديال اكس تكون ما بين 1 و 3 هي 0.2246. دونك حاول ترد مزيان البال مع هاد لي فالور فاش تكون عندك اصغر من او تساوي، وتكون عندك ستريكتومون سيبيريور ولا ستريكتومون. دونك بعض المرات كتكون داخله وبعض المرات كتكونش داخله هذيك لا فالور، بحال هنا راه ما داخلاش في هاد لا بروبابيليتي، خصوصا في لي فاريابل ديسكري. اما في لي فاريابل كونتيني فراه كنا شفنا بانه راه ما كاينش فرق ما بين كان ستريكتومون انفيريور و ستريكتومون او ايكال. الوغ دابا غادي نشوفو لابروكسيماسيون ديال ان لوا بينوميال بار ان لوا نورمال. فراه نفس البرانسيپ كيف ما قلنا كنبدلو من لا لوا بينوميال ان لوا نورمال، غير اللي خصنا نردو مع البال بانه هذا راه سيتين لوا ديال لي فاريابل ديسكري. دونك خصنا نتعاملو معاكم فاريابل ديسكري. وهنا غيولي عندنا واحد المشكل انه غيولي عندنا واحد لو فاريابل كونتيني. دونك غندوزو من ان فاريابل اللي هو ديسكري في لا لوا بينوميال لواحد لو فاريابل كونتيني. دونك خصنا نشوفو كيفاش الطريقه كيفاش غادي نتعاملو معاه. نفس الشيء الكونديسيون اللي غادي تكون عندنا هو انه ان ديما تكون سوبيريور على 30، ان فوا بي تكون سوبيريور على 5، ان فوا كيو حتى هي تكون سوبيريور على 5. الوغ الا كانوا عندنا هاد لي كونديسيون هادو فكنقولوا باننا هاد لو فاريابل هذا اكس غيولي كيتبع واحد لا لوا نورمال. كنعرفوا بان لا لوا نورمال لي بارامتر اللي كنحتاجو هما مي. دونك مي اشنو غتولي كتساوي نفسها هي ان فوا بي بحال لا لوا دو بواسون. وكنحتاجو حتى لي كار تيب سيغما. دونك سيغما كتساوي ان فوا بي فوا كيو. الوغ هذه هي ان فوا بي فوا كيو هي لا فاريونس. دونك باش نلقاو سيغما كنزيدو ليها الغاسين. دونك سيغما كتساوي غاسين ان بي فوا كيو. الوغ كيف ما قلنا فانه هاد لو فاريابل هذا اللي عندنا حنايا خدامين عليه فراه كيكون كيتبع واحد لا لوا بينوميال. دونك كيكون واحد لو فاريابل لي ديسكري. وباش ندوزو من واحد لو فاريابل ديسكري لواحد لو فاريابل اللي غيولي كيتبع واحد لا لوا ديال لي فاريابل كونتيني، دونك غيولي واحد الفاريابل كونتيني فخاص كيوقع واحد التغيير صغير. دونك شنو هو التغيير هذا؟ عندي واحد القاعده بسيطه شنو كتقول لي. دونك كنسميوها لا كوريكسيون دو لا كونتينيتي، هي هادي. Donc, lorsqu'on veut approximer une variable discrète par une variable normale dont les probabilités se calculent par des surfaces. كيف ما قلنا بانه لي probabilité ديال لي variables continue كنخدموهم على واحد المجال ماشي على واحد لا valeur exacte. Donc il faut appliquer ce qu'on appelle la correction de la continuité qui consiste à ajouter 0,5 à droite et à retrancher 0,5 à gauche de n'importe quelle valeur entière de x. يعني بغينا نحسبوا لا بروبابيليتي ديالها. دونك بمعنى الا كانت غادي نكالكيلي بي دو اكس ايكالا واحد لا فالور كا بان لوا نورمال فراه حنا شفنا ديجا بانه بلا لوا نورمال هاد لا فالور كتعطيني مباشره زيرو. يعني هاد لا بروبابيليتي هادي كامله كتعطيني زيرو، حيت ما كنقدرش نكالكيلي لا بروبابيليتي ديال شي فالور يعني اكزاكت. خاصني يكون عندي واحد لانترفال. فانا شنو كندير؟ فانا كنكري واحد لانترفال فكنزيد 0.5 على هذيك لا فالور كاع اليمين وكنقص منها 0.5 على اليسار. الا هادشي الا كنت غادي نحسبها في تساوي. هذه يعني القاعده الاولى. القاعده الثانيه كتقول لي الا بغيت نحسبها يعني في اكس انفيريور او ايكال واحد لا فالور كا شنو كندير؟ فهاديك كنزيد عليها واحد 0.5 حتى هي. مزيان. الا كنت غادي نحسبها في بي دو اكس ستريكتومون انفيريور كا، دونك الفرق ما بين هذه انفيريور او ايكال وهذه ستريكتومون انفيريور كا. دونك هنا كنقص منها 0.5 هذيك كنقص منها 0.5 وكنحسبها في انفيريور او ايكال. دونك هنا كنزيد 0.5 وهنا كنقص 0.5. وبطبيعه الحال الا كنت غادي نكالكيلي
يعني في واحد الانترفال ما بين واحد لا فالور اش وواحد لا فالور ك، فراه كنقص 0.5 من اش على اليسار وكنزيد 0.5 على ك على اليمين. دونك كنتمنى تكون وضحات لكم يعني الصوره كيفاش. دونك هاد القاعده ضروري كنستعملها فاش كندير لابروكسيماسيون باغ ان لوا نورمال. الوغ دابا نشوف واحد ليكزرسيس دابليكاسيون نفهمو به مزيان. عندي هنا هاد ليكزرسيس 8 كيقول لي ان échantillon de 100 articles dont 5% sont considérés non conformes. دونك عندي واحد الان كتساوي 100 ديال لي زارتيكل، عندي لا بروبابيليتي. دونك كنحاول مباشره ناخذ لي دوني من ليكزرسيس بي راه كتساوي 0.05. يعني هادوك لي زارتيكل 5% منهم كونسيديري نون كونفورم. كيقول لي سوا اكس لو نومبر d'articles non conformes dans cet échantillon. دونك نعتبرنا بانه واحد لو فاريابل اكس غيكون هو العدد ديال لي يعني لي زارتيكل اللي غيكونوا نون كونفورم في واحد ليشانتيون ولا في هاد ليشانتيون ديال 100 ارتيكل. دونك قال لي كالكي لا probabilité او ديتيرميني بي دو اكس تكون سوبيريور ايغال ا 2 en utilisant une approximation de Poisson. دونك اول حاجه قبل ما ندير لابروكسيماسيون دو بواسون خاصني نعرف بعدا بان هاد لو فاريابل راه فعلا كيشبه ان لوا بينوميال. دونك كيف ما قلنا راه عندي ان كتساوي 100، عندي بي كتساوي 0.05. ليكسبيريونس كنعاودها 100 مره وكل اكسبيريونس انديبوندونت على الاخرى، فغنقول مباشره بان اكس راه كيشبه ان لوا بينوميال ديال ان كتساوي 100 اي ديال بي كتساوي 0.05. داكور. في الحاله الاولى دونك اولا غندير ان ابروكسيماسيون en utilisant la loi de Poisson. دونك باش ندير لابروكسيماسيون باغ لوا دو بواسون خاصني لا كونديسيون الاولى اللي هي اهم حاجه، يعني عندي ان كتساوي 100 راها كبر من 30. دونك ها هي فيريفي. لا كونديسيون الثانيه خاص تكون عندي بي تكون صغر من واحد. دونك انا بي شحال عندي كتساوي 0.05. دونك راه صغر من 0.1. دونك حتى لا دوزيام كونديسيون ها هي فيريفي. دونك نقول اون بو ابروكسيمي اكس باغ ان لوا دو بواسون. دونك اكس تقدر تشبه واحد لا لوا دو بواسون. نقدر نزيدو هنايا باغ ابروكسيماسيون. دونك واحد الرمز كنزيدو هنايا كنكتبو باغ ابروكسيماسيون على حساب يعني البروف شنو كيدير ديالك. دونك خاصني نحدد لامدا شنو غتساوي في هاد الحاله. قلنا كتساوي ان فوا بي. دونك ان فوا بي ديالنا حنا دابا كتساوي 100 في 0.05 هي 5. دونك نفس لامدا اللي خدمنا بها على ليكزامبل الاول. الوغ دابا غنمشي نكالكيلي بي دو اكس سوبيريور او ايغال ا 2. دونك باش نكالكيلي بي دو اكس سوبيريور او ايغال ا 2 كيف ما قلنا ما نقدرش نحسبها بلا لوا دو بواسون مباشره يعني في لاطاب، فخاصني ندير هي واحد ناقص بي دو اكس ستريكتومون انفيريور ا 2 ماشي انفيريور ايغال ا 2 ستريكتومون انفيريور 2. وباش تكون ستريكتومون انفيريور ايغال ا 2 يعني تكون اكس انفيريور ايغال ا 1. يعني ستريكتومون انفيريور ا 2 راه كتساوي واحد اولا زيرو. دونك دابا خاصني نعرف شنو هي بي دو اكس انفيريور ايغال ا 1 ونحسبها هنايا. باش نكالكيلي بي دو اكس انفيريور ايغال 1 كنستعمل هاد لا طابل الثانيه اللي عندي فيها انفيريور ايغال. دونك كيف ما كتلاحظوا راه لوا دو بواسون عندي دو طابل، عندي مني الحاله ملي كتكون تساوي وعندي الحاله ديال انفيريور ايغال وما عنديش الحاله ديال اكبر من. دونك هذه ما نقدرش نحسبها. دونك هنا عندي لامدا كتساوي 5 ها هي لامدا كنختارها هنايا وعندي اكس واحد. دونك غادي نشوف هاد التقاطع ديالهم فين غيكون في هاد لا فالو هادي 0.404. دونك غنقول بانه هاد لا بروبابيليتي راه كتساوي واحد ناقص 0.0404. فراه هي غتعطيني 0.9696. داكور. دونك هادي هي لا بروميير كيسيون اللي كانت عندي. حسبت هذيك لا بروبابيليتي باغ ان ابروكسيماسيون دو لوا دو بواسون. غادي نشوفو لا دوزيام كيسيون. عندي دابا لابروكسيماسيون باغ ان لوا نورمال. دونك قال لي دير لابروكسيماسيون بلا لوا نورمال. نفس لي كونديسيون غادي نمشي نتحقق منهم. عندي ان كتساوي 30 دونك راه كبر من كتساوي 100 دونك راه كبر من 30. وعندي نحسب ان فوا بي كتساوي 5 دونك راه كبر من او تساوي 5. فراه لا كونديسيون الثانيه حتى هي فيريفي. دونك نقدر نقول بان اكس كتبع با ابروكسيماسيون ان لوا نورمال دو بارامتر مي كتساوي ان فوا بي اللي هي 5 اي دو سيغما اولا ليكارت تيب ديالها هي راسين
ديال ان فوا بي فوا كي. دونك ان فوا بي فوا كي غتعطيني 5 في 0.95. يلا حسبتها 4.75. فوالا دونك هنا غتكون عندي غاسين ديال 4.75 اللي هي كتساوي 2.17. دونك دابا هاد لو فاريابل هذا نقولوا بانه كيتبع واحد لا لوا نورمال ديال 5 و 2.17. ليكار تيب ديالها 2.17. الو غادي نمشي دابا باش نكالكيلي لا بروبابيليتي. نفس لا بروبابيليتي غادي نحسبها، غير هاد المره غنستعمل لا لوا نورمال. غنحسب بي دو اكس سوبيريور ايكال 2. دونك شنو غتساوي ليا؟ غادي هنا فين غادي خصني ضروري نطبق اللي قلنا عليها دابا لا كوريكسيون دو لا كونتينيتي. دونك عندي بي دو اكس سوبيريور ايكال 2. دونك شنو خصني ندير؟ هاد 2 هي هذيك الكال اللي دوينا عليها دابا. الوغ عندي دابا بغيت نكالكيلي بي دو اكس تكون سوبيريور ايكال 2. دونك هاد بي دو اكس سوبيريور ايكال 2 انا ما عنديش في هاد الحالات هادو. دونك شنو خصني ندير؟ خصني نرجعها اصغر من او تساوي. دونك راه بحال كنكالكيلي واحد ناقص بي دو اكس ستريكتومون انفيريور ا 1 او لا انفيريور ايكال 1. عفوا ستريكتومون انفيريور ا 2. دونك حيت باش يعني نحيد هادوك لي فالور اللي غيكونوا يعني كبر من 2 خصني نقص لي فالور اللي صغار ستريكتومون من 2. دونك هنا في هاد الحاله غنطبق هاد القاعده الثالثه هذه. شنو كتقول لي؟ بانني خصني نقص منها 0.5. دونك بحال غتولي عندي بي دو اكس مالا غتولي سوبيريور او ايكال 1 يعني 2 ناقص 0.5 هي 1.5. دونك دابا غنولي خدام بهاد لا فالور هادي ماشي ب 2. الوغ هنايا فراه غنكالكيلي بي دو اكس قلنا سوبيريور ايكال 1.5. دونك عاوتاني هنايا باش نحسب هادي نعاود نذكر كيفاش كنخدمو بلا لوا نورمال. فراه كندير واحد لو شونجمون دو فاريابل، ما كنخدمش مباشره باكس سوبيريور ايكال 1.5. خاصني نرجعها كتبع واحد لا لوا نورمال سونطري ريدويت. كيفاش كتتم العمليه؟ دونك كندير بي دو اكس ناقص مي سوبيريور ايكال 1.5 ناقص مي اللي هي شحال؟ اللي هي 5، وكنقسم على سيغما اللي هي 2.17. كنقسم عليهم 2.17. هادشي راه مشروح في لا لوا ديال في الفيديو ديال لا لوا نورمال. الا مكنتيش فاهمها رجع تفهمها مزيان عاد باش تكمل هادشي باش ما يعني تدوخش. فهنا باش نكالكيلي غتولي عندي هادي غنسميها واحد لو فاريابل ايغريك. بطبيعة الحال هاد ايغريك راه كيتبع قلنا ان لوا نورمال سونطري ريدويت دو بارامتر مي 0 و سيغما 1. الوغ هنايا غتولي عندي y سوبيريور ايكال 1.5 ناقص 5 على 2.17 اللي هي ناقص 1.61. دونك ناقص 1.61. حاجه اخرى عاوتاني هنايا ما كنقدرش بلا لوا نورمال نكالكيلي لي فالور نيجاتيف. دونك شنو كندير؟ كنحولها لا فالور بوزيتيف. هنا ساهله ما كندير حتى شي تغيير اخر. دونك غتكون عندي بي دو ايغريك غتولي انفيريور ايكال 1.61. دونك راه عندها نفس لا فالور. وهادي حسبتها في لا طابل غنمشي نشوفوها في لا طابل ديال لا لوا نورمال سونطري ريدويت. دونك عندي هنا في باش نذكروا في لا طابل ديال لا لوا نورمال كنختار يعني اكس. كنختار هنا يعني يعني الفاصله الاولى وكنكمل هنايا في هاد البارتي الثانيه كنكمل الفاصله الثانيه. دونك انا عندي 1.61. دونك 1.6 غادي نختارها هنايا هي هادي، وهاديك 0.01 هي اللي كنكملها من هاد لي فالور. دونك هي هادي هنايا باش تعطيني اكس كتساوي 0. ولا 1.61. دونك التقاطع ديال هادو غيتقاطعوا في هاد لا فالور. دونك هادي راه بروبابيليتي كنقلب عليها. الوغ هاد بي هادي راها كتساوي لنا 0.9463. دونك هادي هي لا بروبابيليتي بي دو x supérieur égal à 2 l'approximation par la loi normale. La dernière question اللي كانت عندي هي نكومباري ما بين لي دو فالور. دونك نكومباري ما بين لا فالور اللي لقيتها بلا لوا نورمال بلا لوا نورمال وبلا لوا دو بواسون. دونك الا لاحظت راه كتبان لي قريبه بزاف يعني لا فالور كيبان لي متقاربين يعني راه
تقريبا ممكن نستعمل لي دو، يعني لي دو ابروكسيماسيون. فكانت هذه هي اخر بارتي في هذا لو شابيتر نيميرو 1 ديال لي لوا دو بروبابيليتي. حاولنا اننا يعني نلخصوا كل شيء نديروا على كل حاجه نديروا عليها فيديو ديالها بوحدها، ونلخصوا جميع الحالات ديالها باش ما نطولوش فيديوهات بزاف. فمباشره ان شاء الله الفيديو الجاي غنبداو الشابيتر الثاني ديال ليشونتيوناج.